هقول لحضرتك لقطه انا عملت فيها احتواء للموقف. أيوة. ما حدش خد باله منها وما حدش هياخد باله منها. ايه هي؟ ركله الجزاء الثانيه اللي اتحسبت للنادي الاهلي. ركله الجزاء وهي بتتسدد حد رمى كره من بره وقفت جنبي. خلاص. انا ادرت الموقف واحتويت الموقف ان الكره بعد ما دخلت مرمى قمت الكره الثانيه دي اللي هي الكره الزائده قمت شايطها بره. حد حس بحاجه؟ طب سؤال يا كابتن، هل ده قانوني؟ ده ليه؟ قانوني؟ ليه؟ لانها ما تدخلتش. نحاول نجيبها يا جماعه اللقطه دي يا ريت. اول مره نعرف القصه دي. ليه؟ لانها ما تدخلتش في اللعب. ركله الجزاء الثانيه للنادي الاهلي اللي هي اللي اتعادت. ده نوع من انواع احتواء الموقف واداره الموقف. انا الطبيعي لو انت عايز بقى بنص صريح القانون انت ما تحسبش ركله الجزاء اللي دخلت وتروح تطرد، تبحث عن اللي رمى الكره الزائده وتطرده وترجع تعيد ركله الجزاء للمره الثالثه. طب ما ركله الجزاء دخلت والكره الزائده اللي اترمت دي ما عملتش اي حاجه. خلاص. ده نوع من انواع احتواء الموقف او حسن اداره الموقف، طالما كلمه احتواء دي مزعله الناس. طيب حسيت ان التصريح ده او الكلمه دي ان كان انت ندمت عليها في وقت من الاوقات؟ خالص. ما حسيتش ان هي عملت جاب بينك وبين جمهور الاهلي، زعلت الناس منك، عملت اي شكل من اشكال الحساسيه؟ انا يكفيني شهاده الكابتن عصام عبد الفتاح اما قال لك